الحمد لله الذي هدانا للدين والإسلام واجتبانا. سبحانه من خالق سبحانه بفضله علمنا القرآن. نحمده وحقه أن يحمد ثم الصلاة كلما الحادي حدا على النبي الهاشمي محمدا. علمني معلم ما قصرا رددني في درسي وكررا. إني تعلمت كتابا مكبرا حتى قرأت مثله كما قرأ. جزاك الله والدي الجنان وشيد الله لك البنيان. الجد والجدة لا تنساهما في جنة الخلد مع الولدان. في جنة الخلد مع الولدان.